السلام عليكم ورحمة الله. هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت اكسل، والنهاردة هنشرح كيفية ادخال ماب او خريطة على البيانات بتاعتنا. احنا عندنا هنا جدول في بعض البلدان العربية. هنيجي بس هنا نظللها كده ونقول له insert maps، وادي field map. اول ما ضغطنا كده زي ما احنا شايفين ظهرت خريطة بالبلدان اللي موجودة، وهنا طبعا تقدر تختار التنسيق او الشارت ستايلز اللي موجودة اللي احنا عاوزينها. وفي هنا كويك لاي اوت. الكويك لاي اوت دي ان انت مثلا تخلي القائمة او الليجند على اليمين او فوق او على الشمال او تحت. وفي هنا اد شارت elements اللي هي التايتل، ما يبقاش فيه تايتل، يكون فوق، يكون فيه سنتر، والليبلز اللي هو ما فيش، او يكون فيه شو للليبلز اللي هي موجوده، والليجند اللي موجوده تكون ادي على اليمين فوق اللي هي المفروض فيها المبيعات، وهكذا. هنا زي ما احنا شايفين كده البيانات اللي موجوده دي اتعملت الالوان من الخط من اللون الضعيف ده، وكل ما يقع على حسب الكميه. لو احنا جينا برضو هتلاحظ ان هنا ادي في فورمات، ولو احنا اي حاجه عايزين نعمل لها مثلا تغيير فيها او تنسيق فيها، ممكن احنا طبعا نضيف من هنا زي ما ضفنا من القائمه اللي فوق، او من هنا ان احنا ممكن ندوس على ادي الداتا ليبلز او الليجند اللي احنا بنقول عليها، سواء نظهرها او نخفيها. وممكن برضو ان انت تيجي في حاجه اسمها اللي هو زي ما قلنا قبل كده في فيديوهات سابقه فورمات سيلكشن. انت لو دوست على حاجه من دي وعايز تعمل لها فورمات، هتيجي بس تدوس عليها وتقول له فورمات سيلكشن، هيفتح لك اللي هي ادي القائمه اللي عندنا اللي دوسنا عليها تحت دي. في زي ما احنا كده شايفين الماب بروجيكشن دي، دي طريقه عرض وفقا للي موجود عندنا. ادي مثلا الميلر، بص الشكل اللي بيتغير، مثلا اللي هو روبنسون بيتغير طريقه عرض الخريطه. في هنا اللي هي الماب اريا. الماب اريا دي لو دوست على الاختيار الثاني اللي هو اونلي ريجنز ويز داتا، اللي هي الاماكن، يعرض لك بس البلاد اللي فيها داتا، مش كل الخريطه اللي موجوده. ولو احنا رجعنا في السيريس الكالر او اللي هي الالوان، هو مختار مثلا في اللونين من اللبني لدوت، نقدر ان احنا نغير فيهم. مثلا احنا عايزينه القائمه اللي قدامنا دي مثلا يبقى اللون دوت، واللي هو الماكسيمم هايست فاليو او اللي هي اعلى قيمه تقدر تغيرها بادي القيمه اللي موجوده. فاحنا غيرنا اللونين. ممكن ان انت تغيرها تبقى 3 الوان. تيجي هنا، تيجي مثلا تعمل هنا سيريس، ادي في 3 الوان بقت على 3 الوان. وممكن كمان احنا نتحكم في ال3 الوان، يا اما نخليها من قائمه واحده زي ما هو مثلا مختار واخد القائمه دي وعاملها 3 الوان، وممكن احنا كمان نخلي من الوان مختلفه. يعني مثلا اول حاجه اقل قيمه نختارها مثلا اللون ده، وبعد كده القيمه اللي وسط نخليها اللون ده، وبعدين القيمه الاعلى نخليها ده. هيتغير معانا زي ما احنا كده اخترنا، بيوزعها على ال3 قيم زي ما احنا اخترنا كده بالظبط. ولو احنا اخترنا الشارت نفسه هيدي لي الاوبشن بتاعه الشارت نفسه، بحيث ان انت لو عندك تشارت اوبشن واللي هو تكست اوبشن، لو انت عندك تشارت اوبشن وعايز تعمل له مثلا لون، ادي اللون موجود. انا ممكن اخليه مثلا لون من الالوان ديت، وطبعا اللي هو الترانسبيرنسي بتاعته او درجه الشفافيه بتاعه اللون دوت. وممكن كمان ان انا ابدا اغير الحاجات التانية، سواء ان احنا بنتكلم لو عايزين نعمل مثلا كافتراضا ان هو يكون ليه شادو، هيتعمل له شادو. وبقيه اللي هو التنسيقات اللي هي موجوده، هي سواء جلو سواء بقيه التنسيقات ديت. والتكست نفسه لو احنا عايزين نغير، ادي التكست فيل بتاعه الشكل نفسها، هو عاملها اللي هو الجري ده، ممكن نخليها مثلا الازرق او نخليها مثلا اللون الاحمر، بحيث يغير في الالوان اللي احنا شايفينها دي. ولو احنا جينا ضغطنا جوه هنا، هتلاحظوا بص كل بلد بنضغط فيها اولا هو هيظهر لك البيانات بتاعتها، ويظهر لها لك هي كده لوحدها. لو احنا جينا هنا اخترنا مثلا داتا ليبلز، هتدوس على داتا ليبلز هيظهر لك البيانات اللي هي على الخريطه. ولو عايز بس تنسيقات اكتر شويه هتقول له مور داتا ليبلز، هيفتح لك هنا مور داتا ليبلز. في عندنا سيريس نيم اللي هو المسلسل او الحاجات اللي احنا كاتبينها، ادي البلاد اللي موجوده. وفي كاتيجوري نيم كمان ان انت تكتبها، وادي كمان ادي زي ما احنا كده
شايفين، ونقدر نشيل الفاليو اللي هي القيمة، او حتى ممكن نحتفظ بالفاليو بس اللي هي القيم اللي موجودة. وكمان لو انت اخترت كذا حاجة، السيبريشن او الفاصل بينهم ممكن يكون كوما، ممكن سيمي كولون، ممكن يكون نيو لاين، يبقى كلها في خطوط او صفوف مستقلة. وطبعا ده تنسيق للنمبر بتاعه اللي هي الارقام اللي بتظهر دي، لو انت عايز تظهرها تشيل الفاصلة منها او بقية اللي هي التنسيقات اللي احنا عارفينها. وانا اتوقف هنا النهاردة. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان يجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.